سوران، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلون الصحة استاذ سوران؟ والله زينين، الحمد لله. تعال يمي، تعال، شنو الموتور؟ هذا الماطور شركة ياماها. ياماها ياباني. اي، ياباني، الموديل ماله 61. موديل 61. 61، اي، لحد الان 61 سنة عمره. 62. 62 سنة. هذا عمره 62 سنة، موجود بالمتحف مال سوران. متحف مدينة استاذ سوران، مدير متحف قضاء كفري. هو الانسان ان شاء الله انسان وطني ومحب. شوف استاذ، هذا الثلاجة. ثلاجة خشب. اي، خشب. تمام، هذا متحف سوران طبعا في قضاء كفري، طبعا مقتنيات خاصة طبعا هذه، وهاي كانت أقدم دائرة بريد، مو أستاذ أحمد؟ إيه، أستاذ. أقدم دائرة بريد. تمام. شوف هذا داخل. هاي حصاله دخيله يسموه احنا، كان ينحط بيها فلوس. ها، هاي قديمة داخل. قديمه، إيه. يسموها حصالة. مال البريد. هاي حصاله مال البريد. تاريخ البناية صوت صار. إيه، يعني استاذ، هاي البناية عمرها أي نعم. 102 سنه. مكتوب بالباب، مكتوب تاريخه. هو هذا عمره استاذ، اي. بس نشوف. 102 سنه. ها، هذه دائرة البريد القديمة، تمام، في كفري. يعني قرن وعامين. قرن قرن. وعامل هذه طبعا. تفضل استاذ احمد. يعني اشكرك استاذ، تفضل، هذا هاي الباب الخشب القديم مالته. وهذه عين استاذ صباح، هذه لوحة لاسماء قائم مقاميه قضاء كفري، من اول قائم مقام لاخر. لل 21. يعني سنة 1921. خوش توثيق هذا. اي، هذا كله هذا موجود. مال هاي مدرسه. مدرسة، اي، مدرسة كفري، ويا هذا. شنو هذا؟ هذه شوف، كان هذا يطلع مال قطار. جميل مدفعي، كان بالحكومة العراق وزير. ورشيد زكي كابان هم وزير كانوا طلاب ذولا، كانوا طلاب هنا. لا، هذول مدير مدرسة كفري أولى. مدير ها، جميل مدفعي صالح، هذا مو جميل مدفعي صالح، مو؟ ورشيد زكي كابان. ورشيد زكي كابان، هذول كانوا مدراء مدارس. 40 قائم مقام مر على هذا القضاء. حتى هذا القطعة هم موجود. هذا المدرسة. هذا سعيد قزاز كان قائم هاي مقام الشخصيات كفري. اللي كانوا قائم مقامين موجودين هنا. هذا سعيد قزاز مدير وزير الداخليه. اي، وزير الداخلية. وزير الداخليه، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خبرات. اهلا وسهلا. اخبارات. أهلا وسهلا. وزير داخل. قضاء كفري هي يسموه مدينة الوزراء، لأن احنا كان عندنا بالعهد الملكي أربع وزراء من قضاء كفري. اربع وزراء؟ نعم، من قضاء كفري. شو وقت؟ هذا بالعهد الملكي. بالعهد الملكي. هاي الازياء طبعا، هاي الازياء مال قضاء كفري، الاخوة الكرد. شوف الازياء ايش قد حلوة وزاهيه والوانها ايش قد حلوه. تفضل صباحنا. هنا اعتقد هذا هذه قسم الزراعة. أدوات الزراعة. اغلبها موجودة هنا، يعني شغلات مال زراعيه. هذا الجنجار اللي انتم تسمون شنو، جنجر أستاذ؟ هذا جنجر عندي وهذا بالمتحف. شو تسمون انتم؟ محراث؟ محراث. هذا محراث. ما وصل بحياة خلق سبكة. وهاي الجزوه القديمه. خلي انادي استاذ سوران هو حتى معروفة كلها. إيه. وهاي شكوى، هذا الفدان، هذا الفدان. هاي الباب حلوة أبو أحمد. ايه. باب خشب قديمة، هاي حلوة. هاي لازم نحصل بعد اثنين. هذا الغنجر. هاي الغنجر. وهذا المضباح. هاي كان كهرباء. هذه سالفة النواة الزراعية وغيرها. هاي الباب حلوة. هذا طابع عثماني، لكن هو يعني طبع عليه. طابع. إيه، هذا البيت اللي فيه هذا الباب. هذه شنو استاذ احمد؟ هاي. هذا مال يا هي. مال غزل. هذا كان قبل. ما غزلة؟ ايه، هذا يلفون على الغزل مثل الهندر يفرع. هالخيوط ماكو سد يجيبوها ومنهم كان يستعمل للبيض من يصير. راشد. اي. راشد. هذا لا مزح. وشايع حتى يودوها بيض ودوها للسبب. بعض. هاي اقدم دائرة بريد في كفري. هاي خلينا نقدر نصور لا صح. مثلا. السلام عليكم. السلام عليكم. مليار مليار. الله يسلمك، الله يحفظك، الله يبارك فيك، الله يسلمك. شوف شو اسمه تونس. أيوة. هذا كله هذا فيكس. بس شوف تونس كل الحجر مالتهم. مع العقاده مالتهم اي تونس. شفت الحجر؟ اي شوف العقاده بالحجر. اما كهربائية ها ئەوەی چیتیان لێوە ئۆفیس و شتەکان و ژوورەکان ئەو لای ساکە ئەوی ساکە لە تعمیراتان تفضل استاذ. اي استاذ، ها وين؟ يلا يلا. اجي وراك استاذ سوران يا رجال. اي استاذ، انت شوف استاذ سوران هو هسه مشغول بالايام بالتعميرات العكسات. ها. هذا حديث. هذا الربل هو مسويه على القديم. هنا عندنا بيت الشعر. اي بيت الشعر. هذا بيت الشعر. مال البدو. صح. اي مال البدو. حلو حلو. استاذ سوران، انت هذا المتحف مالتك. اي. هاي بناية البريد طبعا. استاذ شوف هذا عندي مشروع الورد نسوي بس من مكانات قديمة بكفري. عندنا مناطق قديمة نسوي بس. بس ورد. بس ورد كل المناطق. تمام. بس اذا صممنا اي هذا 2015 يمكن جبت هنا. استاذ سوران، شكرا جزيلا. قلبي. اتمنى لك التوفيق ان شاء الله، وان شاء الله الاستمرار في عملك، يعني عمل مجهود فردي، انت بدون مقابل، متحفك مفتوح. والله ماكو. كلهم بدون مقابل. بدون مقابل. استاذ احمد. ما عدا ذلك الضيافه، ما عدا ذلك يعني يقام هنا فعاليات وتكريم مبدعين كلها على حسابها. ما يخالف، بالتوفيق ان شاء الله. معروف على مستوى. انت راح تترك بصمة هنا. يعني بدون هذا الشغل انا خرج معهد فنون الجميلة يلا واخراج شغلي السينما والدراما يشتغل. هو مخرج تلفزيوني ايضا هنا بالاضافة الى بالتوفيق ان شاء الله استاذ سوران، شكرا جزيلا، شكرا جزيلا.